السلام عليكم الناس، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. آه، اليوم جيتكم بهذا الفيديو اللي كيتضمن يعني كل حاجه كتعلق بالكوزينه. دونك من مالح وحلو، من افكار اللي كتعلق زعما كاين بالكوزينه. دونك بما انه هو المجال ديالي، يعني كندير لا باتيسري فرونسيز. دونك قلت علاش لا نشارك معكم هاد النوع من الفيديوهات. فريمون فكرت بزاف، قلت واش ندير ولا ما نديرش هاد النوع. ما شاء الله اليوتيوب عامر وفيه بزاف هذا، مي ما عمرني شفت شي ولا ما صادفنيش. يعني كنشوف حلويات مغربيه، كنشوف وصفات مغربيه، كنشوف بزاف د الحوايج، ولكن عمرني ما شفت. كنشوف وصفات يعني حلويات مغرب نو فرنسيه، مي بطرق فريمون ماشي طريقه صحيحه. لهذا قلت علاش لا ما نديرش معكم هذا النوع ديال الفيديوهات ونوريكم حلويات فرنسيه يعني بدقه. لحقاش انا قريت في هذا المجال، في هذا المجال، وعندي يعني كنشوف بزاف الاغلاط، يعني من ناحيه بزاف الحلويات، يعني ماشي هما. مي كل واحد كيفاش خدا وكيفاش تعلم. فلهذا قلت غندير معكم هذا النوع ديال الفيديوهات. دونك اليوم هذا اول فيديو ليا، ان شاء الله نكون خفيفه على قلوبكم وتستمتعوا معايا. يعني اللي كيعجبوا هذا النوع ديال الفيديوهات مرحبا بي، يعني مرحبا بكم. فلهذا اليوم انا قررت غندير لكم واحد الكيش. غنبدا به كيش. علاش بديت بهذا الكيش؟ لحقاش فريمون كنشوف بزاف ديال العيالات كيعانيو لان ولادهم ما كيبغيوش ياكلوا يعني صعيب يعني باش الدراري كيتقبلوا هاد الوجبات وهذه. فلهذا قلت غندير لكم هاد الكيش، لحقاش هاد الكيش كيعجب الدراري الصغار يعني كيتكال بسهوله وكيتصايب بسهوله. تقدري ديريه ليهم مع فيه لو فرomage، فيه لا كريم فريش، طون، يعني جايه بحال اون تارت. دونك الدراري كديري لهم تصايبيه ليهم وتحطي حداهم شويه ديال الكاروت، شويه كياكلوه. وغنجيكم بانواع اخرى ديال الكيش. نقدروا نديروا كيش غير بالخضره، يعني الوليدات اللي ما كياكلوش الخضره تقدروا تعمروا غير بالخضره، كيجي غزال وكيتكال. يعني ما كيبانش ليهم مع فيه الفرماج والحليب والقشده الطريه، يعني كيتكال. فلهذا اليوم جبت لكم هذا الكيش ديال طون. خليكم معايا باش تشوفوا يعني المقادير والطريقه ديال التحضير. دونك اليوم انا خديت هاد لاباط بغيزي. في الحقيقه خديتها جاهزه، حيت في الحقيقه كنقول واش ندير هذا الفيديو ولا ما نديروش، وانا قلت صافي غندير. دونك انا خديتها جاهزه، ولكن الفيديوهات الجايين ان شاء الله غادي ندير لكم الطريقه ديال لا بات بغيزي ولا بات سابلي ولا بات فويتي. يعني حيت صعيب باش تلقايهم، وهادو سيرتو في المحلات التجاريه. انا كنت في المغرب ما حقا ما لقيتهمش، وخديت واحد النوع ديال واحد لاباط مي ما جاتليش، ما طلعت لياش ما والو. انا غنوريكم هاد لي بات، هاد ثلاثه، البغيزي، الفويتي ولا بات سابلي، غنوريهم لكم في الفيديوهات الجايين ان شاء الله. دونك غتاخذوا لا بات بغيزي وغديروها في المول بحال هكا، غديروها في واحد المول بحال هكا. وانايا درت عليها الطون. هاد لو طون سي الطون ناتور، ماشي بالزيت، بالماء. طون ناتور بالماء. صفيتو وزدتو عليها من الفوق. قبل ما درت الطون درت معلقه ديال لا موطارد من التحت. لا موطارد درت معلقه ودرت الطون. ودابا غادي نضيف الباقي،
المقادير. دونك غادي ندير دابا الفلفله خديتها باللي كولور حمراء وخضراء وصفراء. الدراري الصغار ملي كيشوفوا بحال هاد لي كولور هادشي كيبغيو ياكلوا، كيبغيو يعرفوا شنو هو هادشي. دونك هادو الفلفله غادي نزيدها من الفوق. تقدروا تشريو الفلفله نورمال من عند الخضار وتقطعوها مكعبات. انا عندي هذه السورجولي. هاد الفلفله كتاخذوها كديروها من الفوق. سمحوا لي يعني في الفيديوهات الجايين غادي ناخذ الكاميرا اللي كتشد من الفوق، لحقاش دابا ما عندي كنصور ولكن ما نقدرش نبقى نحركها بزاف، فلهذا ما نقدرش نشدها انا بايديا لحقاش غنخدم بهم بجوج. دونك كتجي بهاد الطريقه، يعني الفلفله كنلوحها من الفوق. غادي نزيد واحد شويه. حقيقه ما هنايا كيبيعوا بزاف داكشي ديال السورجولي وداكشي، ولكن يعني ما كيفقدش القيمه الغذائيه ديالو الحقيقه. عندنا مزيان، يعني كنفضل انني كنشري شي حوايج من عندنا هنايا واحد المحل كيسميه بيكارن، يعني سورجولي كناخذ منه بزاف د الحوايج، الخضار وداكشي عندهم داكشي زوين، ما كيفقدوش القيمه الغذائيه ديالهم. وفي الحقيقه انا مع كنخدم كنقرا، يعني بزاف انا برا، يعني ملي كنشري الخضره بكثره وداكشي كتبقى كتخسر ليا. كنطيب ولكن ما خصش كنلوح في هذا في لابوبيل. دونك انا قررت ناخذ دي حوايج سورجولي بحال طوماط، كاروت، البصله، عندك خيزو، بطاطا، البصله، هذا الجزر كناخذهم من عادي. ولكن عندك الفلفله، عندك شي حوايج اخرين كناخذهم سورجولي بحال لي شامبينيون داكشي كناخذهم سورجولي. دونك هذه هي لا طارت بحال هكا كتعمر. عندك لاباط كنديروا معلقه صغيره ديال الموتارد، كندير الطون وكنزيد عليها الفلفله. دابا غادي نلوح عليها شويه ديال الزعتر، كتجي غزاله لحقاش كنلوح عليها شويه ديال الزعتر حيت كتجي مع الطون والفلفله وداكشي كيجي الزعتر زوين. نديروا واحد شويه يعني. ودابا غادي نجيب، خاصنا 4 ديال البيضات. تقدروا ديروا حتى 5 ديال البيضات، المهم على حسب المول اللي عندكم وعلى حسب الاشخاص اللي عندك اللي كاينين. حنايا 4 ديال الناس، يعني 4 ديال البيضات يكفي تكفي. وغنزيد عليهم شويه ديال الملحه، نزيد عليها الابزار نص معلقه، يعني راس المعلقه ماشي نص معلقه صغيره. هادو كاملين. وغنزيد عليهم الحليب ولا كريم فريش. لا كريم فريش يعني عينكم ميزانكم. الا بغيتو تعمروا زلافه بحال هكا غتعمروا، غديروا 5 ديال البيضات، ولا انا درت 4 ديال البيضات. يعني الخليط الا بغيتو ديروا جبانه عامره بحال هكا ديال الخليط وتطربوا مزيان. دونك دابا طربت مزيان البيض مزيان. غادي نخويه في لا طارت هي هذه. دونك غنخويه بارطو. ودابا غادي نزيد الفرomاج من الفوق. في الحق البنات ما تزيدوش الفرomاج حتى يطيب لكم نص طيبه. نستخدم شويه ديال الحليب باش
حيت بقى لي البيض لاصق في التحت زدتو عليه. دونك غنقادوها مزيان وغندخلوها للفران. دونك هذه هي لا طارت كتجي بحال هكا، غندخلها للفران يعني 180 درجه لمده 30 دقيقه على حسب الفران ديالكم كيفاش داير. انا عندي فران ديال الضو. دونك غادي ندخلها طيب ونعاودو نشوفو من بعد. قبل ما فاش غادي دير نص طيبه غادي نلوح عليها الفرماج مزيان وغنرجعها باش تعاود تاني تحمر مزيان، تحمر الفوق ديالها. دونك ونعاودو نتلاقاو. رجعت معكم البنات. هذه الكيش اللي حضرت قبيله انا دابا جبدته من الفران. هذا نوريكم دابا غندير عليه الفرماج وغنعاود نردو. فرماج محكوك، الفرماج هذاك الاحمر ايدام تفرشوا عليه كامل. ديروه من الفوق مزيان. حاولوا ديروا واحد الكميه لا باس بها باش يجيكم يعني نعاودوها مزيان. دابا من فرشنا عليه الفرماج غادي نعاود نرجعو للفران. هذه هي الطريقه ديالو. بغيت غنقول لكم البنات في الحقيقه زعما كاين البنات كاع اللي كيديروا هاد النوع ديال الفيديوهات، يعني هاد البنات اللي كيديروا يعني اليوتيوب هذا فريمون كنوجد لهم واحد التحيه. يعني راه ماشي ساهل تقول غير نهز الكاميرا ونصور ولا هذا. فريمون كنقول لهم ما شاء الله عليهم كاملين، يعني كاع البنات اللي كيديروا هاد النوع ديال الفيديوهات على اليوتيوب. فريمون راه ماشي ساهل، ماشي ساهل زعما كاين. دونك راه ماشي غير هز كاميرا وبدا تصور ولا. غادي نوريكم الطريقه وسمحوا لي بزاف ما غاديش نقدر ندير معكم الحلو لحقاش عندي شي حوايج ما يداروا. دونك غادي نخلي الفيديو في هاد لاطارت، والفيديو الجاي غادي ندير لكم لي شوكات اللي قلت لكم. دونك من ورا هاد الفيديو غندير لكم الفيديو ديال لي شوكات باش تشوفوهم كيفاش كيجيو. الحقيقه كيستاهلوا انكم تجربوهم وديروهم للوليدات ديالكم. دونك غادي نخرج الكيش من الفران وغادي نوريكم طريقه كيفاش تحضر وكيفاش يوجد. دونك خليكم معايا ما تمشيوش. دونك هذا هو الشكل ديالها النهائي ديالها. دونك غادي نقطعها معكم وغنقول لكم كيفاش كتجي. يعني كتجي زوينه لذيذه وخفيفه. الا بغيتو ديروها لوليداتكم يعني على هذا الشكل كتجي باقا سخونه البنات. دونك ديالها النهائي يعني كتجي لذيذه، يعني واحدين طاقت يعني ديال العشاء ما خفيفه. ومن هنا كنقول لكم انتهى الفيديو. ان شاء الله المره الجايه غندير لكم نكمل لكم الفيديو على ديك الحلوه يعني لي شوكيت. وغادي نقول لكم غنختم الفيديو هنا
وغنقول لكم بالصحه والراحه الا درتوها. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي. كنقول لكم الله يعاون، راكم ديما في القلب.